The Syrian Arabic dialect. اللهجة السورية. Numbers 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Greetings and phrases. مرحبا، صباح الخير، مساء الخير، تصبح على خير، كيفك، كيفك، تمام، منيح، شكرا إلك، بعتذر منك، باي. خذ وعطي، ومن هون لهون خرط مشطي، شو في ما في، أحت قلبت قد الكمشة. Story. قصة أغنية روزانا. روزانا هي أغنية من الفلكلور الشامي مشهورة بسوريا ولبنان. فيها أكثر من رواية وراء قصة هي الأغنية، بس الرواية الأكثر منطقية تاريخيا هي ارتباط الأغنية بزمن الاحتلال العثماني، بزمن حدوث المجاعة الكبرى ببلاد الشام بداية القرن ال19، إذ أن روزانا هي سفينة عثمانية محملة بالتفاح والعنب وصلت للبنان لتبيع الحمولة بأسعار منخفضة، قصد المضاربة بالسوق اللبنانية. هذا الشيء اللي رح يعرض المزارعين ببيروت للإفلاس، فشكل اللبنانيين قدوم الروزانا لله بقولهم الله يجازيها. ما قبل تجار حلب بهالشي بالوقت اللي كانت حلب العاصمة الاقتصادية لبلاد الشام، فاشتروا المحصول اللبناني بأسعاره الحقيقية لمنع كساد إنتاج اللبنانيين من التفاح والعنب، فانطلقت البضائع اللبنانية لحلب. هذا الشيء اللي فرح التجار اللبنانيين وخلاهم يرنموا كلمات الأغنية: يا رايحين ع حلب حبي معاكم رح.